العديد من النساء من مشكلة صغر حجم الثدي، وهي تسبب للبعض الكثير من الإحراج، والأغلبية يريدون طرق فعالة لتكبير الثدي بدون عمليات تجميل. وعند البحث في الإنترنت عن العلاج يجدوا آلاف الطرق والوصفات، منها الصادقة والكثير منها للأسف غير فعالة. لذلك قررنا أن نقوم بعمل هذه الحلقة الشاملة لمساعدتكم في سعيكم هذا، ولتقديم كل شيء يخص طرق تكبير الثدي في المنزل بدون عمليات تجميل، من أكلات ومشروبات وزيوت التدليك والتمارين الرياضية. وهذا موضوع حلقتنا اليوم، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. في البداية نحب أن نوضح أنه سيتم تقسيم هذا الفيديو إلى 4 أجزاء. الجزء الأول وهو شامل للأكلات، والجزء الثاني للمشروبات، والجزء الثالث لزيوت التدليك، والجزء الرابع والأخير للتمارين الرياضية. نبدأ أولا بحليب الصويا وفول الصويا. فحليب الصويا غني بالبروتين، كما أنه يحاكي هرمون الاستروجين ويساعد بالفعل في زيادة حجم الثدي. ويتم الحصول على حليب الصويا من حبوب الصويا. وطريقة الاستخدام: يتم شرب كوب واحد من حليب الصويا كل يوم في الصباح، أو يمكن إضافة حبوب الصويا كمكمل غذائي يضاف إلى السلطات. ثانيا المكسرات مثل الكاجو والجوز والفول السوداني وغيرها من المكسرات، فهي مصادر ممتازة لتكبير حجم الصدر لأنها تحتوي على نسبة جيدة من البروتين بالإضافة إلى الدهون. وطريقة الاستخدام: يتم تناول حفنة من الجوز أو أي نوع من المكسرات خلال النهار، وخاصة عندما تكوني جائعة، أو يمكن مزج المكسرات مع بعض الفلفل، ويتم التناول يوميا لمدة 3 أشهر. ثالثا البابايا، فهي واحدة من الأطعمة المذهلة لتكبير حجم الثدي، ويمكن تناولها جنبا إلى جنب مع الحليب لزيادة حجم الصدر. وطريقة الاستخدام: يتم تناول نصف ثمرة من البابايا بعد كل وجبة. رابعا الخضروات الورقية الخضراء مثل السبانخ والجرجير والبقدونس والكزبرة وغيرها من الخضروات الغنية بمضادات الأكسدة بالإضافة إلى الكالسيوم والحديد. وكيفية الاستخدام: يتم عمل سلطة من الخضروات الخضراء مع إضافة قليل من الكاري أو الفلفل، ويتم تناولها يوميا. خامسا الأسماك. فالمأكولات البحرية مثل المحار والسلمون والماكريل والتونة غنية بالمنجنيز، وهذا يعني أنها تساعد على تعزيز الهرمونات الجنسية وتكبير وتوسيع الأنسجة في محيط الصدر. واستهلاك الأسماك الدهنية بشكل خاص على الأقل 3 مرات في الأسبوع سوف يساهم بشكل فعال في زيادة حجم الثدي. سادسا جميع البذور مثل بذور عباد الشمس وبذور اليقطين وبذور الكتان أو اليانسون، ويوصى بها جميعا لتحقيق نمو أفضل للثدي، وهي رائعة أيضا في تعزيز مستويات هرمون الاستروجين الطبيعي في الجسم. وطرق الاستخدام: يمكن إضافة بذور عباد الشمس إلى السلطات، أو عن طريق غلي ماء مضاف إليه قليل من الملح وإضافة بذور اليقطين وتركها لمدة 10 دقائق، ثم يصفى، وبعدها تمزج بذور اليقطين مع قليل من الزيت وتتبل مع التوابل وتصنع على الخبز وتدخل الفرن، ثم تؤكل يوميا لمدة 3 أشهر. كما يمكن أيضا إضافة بذور الكتان أو السمسم المحمص مع السلطات. أولا الحليب. فمنتجات الألبان هي أفضل صديق للهرمونات، وحليب الأبقار مثل هرمون الاستروجين، وهو من أفضل المشروبات لزيادة حجم الثدي. وطريقة الاستخدام: يتم شرب كوب من الحليب في الصباح وكوب آخر في المساء يوميا. كما يمكن شرب كوب من الحليب المضاف إليه ملعقة صغيرة من الكركم، وهذه الطريقة رائعة أيضا في تحسين مظهر البشرة وإشراقها. ثانيا الحلبة. فالحلبة غنية بالمغذيات وتساعد على نمو الغدد الموجودة في الثدي وتعزز نموه. وطرق الاستخدام: يمكن استخدام كبسولات الحلبة لزيادة حجم الصدر، أو عن طريق طحن بذور الحلبة وإضافة قليل من الكاري ودمجها في العديد من الأطباق، أو عن طريق إضافة ملعقة كبيرة من حبوب الحلبة المطحونة في الخلاط، ثم إضافة كوب كبير من الماء مع نصف كوب صغير من اللبن، وخلط المكونات جيدا، ويتم شرب هذا الخليط يوميا لمدة شهر بعد الاستيقاظ من النوم مباشرة. ثالثا المريمية، وذلك عن طريق غلي بعض أوراق المريمية في كوب من الماء وترك الخليط يبرد، ويتم شرب هذا الخليط يوميا مع عمل جلسات تدليك على الثدي. ويجب أن تستمر على استخدام تلك الوصفة يوميا لمدة أسبوع على الأقل. فعشبة المريمية تحتوي على فيتامينات تساعد على زيادة إفراز هرمون الاستروجين الذي يعمل على تكبير الثدي. رابعا ماء الورد، وذلك عن طريق إضافة ربع لتر من ماء الورد على لتر من الماء العادي، وشرب هذا الخليط يوميا على مدار اليوم. ويجب الاستمرار على هذه الوصفة لمدة أسبوعين أو حتى الوصول إلى المظهر المناسب. خامسا الكمون والسبانخ، وذلك عن طريق إضافة ملعقتين صغيرتين من الكمون المطحون إلى كوب كبير من لبن اللوز وكوب كبير من عصير السبانخ، ويتم
ويتم مزجهم جيدا ويشرب هذا الخليط قبل الخلود إلى النوم. ويجب الاستمرار على هذه الوصفة بشكل يومي ولمدة 3 شهور متتالية حتى تلاحظ الفرق. وذلك الخليط يحتوي على مضادات الأكسدة والبروتينات التي تعمل على توسيع عضلات الثدي. سادسا الحلبة والشمر، وذلك عن طريق وضع ملعقة صغيرة من حبوب الحلبة مع ملعقة صغيرة من حبوب الشمر وملعقة صغيرة من اليانسون، ويتم وضعهم في إناء ثم نضيف إليهم 3 أكواب من الماء ونقوم بغليهم على نار هادئة، ثم نصفي الخليط ونضيف ملعقتين صغيرتين من عسل النحل مع ربع كوب من اللبن، ونقوم بشرب هذه الوصفة 4 مرات يوميا لمدة شهر. أولا زيت الزيتون، حيث يمكن تدفئة ملعقتين صغيرتين من زيت الزيتون في راحة اليد وتدليك الثدي به لمدة 5 دقائق، حيث أن زيت الزيتون يحتوي على الاستروجين النباتي المشابه للموجود داخل جسمك، كما أنه يحسن الدورة الدموية. ثانيا زيت الليمون، حيث يمكن مزج 10 قطرات من زيت الليمون مع 30 مللي من زيت الزيتون وتدليك الثدي بالمزيج لمدة 10 دقائق. ثالثا زيت الورد، حيث يمكن مزج 10 قطرات من زيت الورد مع 30 مللي من زيت جوز الهند وتدليك الثدي لمدة 10 دقائق. رابعا زيت الحلبة، حيث يمكن تدليك الثدي لمدة 5 دقائق باستخدام ملعقتين صغيرتين من زيت الحلبة الدافئ، وتكرار ذلك الأمر يوميا قبل الذهاب إلى النوم. خامسا زيت الشمر وزيت كبد الحوت، حيث نقوم بتسخين ملعقة من زيت كبد الحوت مع ملعقتين من زيت الشمر وخلطهم جيدا ويتم تدليك الثدي به لمدة 10 دقائق، وتكرر هذه الطريقة كل مساء قبل الخلود إلى النوم. سادسا زيت جنين القمح، وذلك عن طريق وضع بضع قطرات من زيت جنين القمح على الثدي مع التدليك بحركات دائرية لمدة 10 دقائق، ويتم تكرار هذه الطريقة مرتين يوميا. سابعا زيت السمسم، حيث نقوم بتدفئة ملعقتين صغيرتين من زيت السمسم ونقوم بتدليك الثدي لمدة 10 دقائق، ويتم تكرار هذه الوصفة يوميا قبل الذهاب إلى النوم. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.